السيدة زينب تعاتب وقت الغروب قائلة: يا مغرب الله شكم نحر جبت وياك، يا مغرب الله شكم نحر جبت وياك، وش كم صبح وياك صاير ضايع، مديت ظلك وانا مديت عيون، بلك الله والميمون يرجع طافح. من شفته لونك جايني بذبح حسين، خدر الله ساكت واشتعل بالصايح. مو انت تدري وجاي لخيامي هواي، وشايف قمرنا شلون كلش واضح. يا مغرب تضيع العرف بالعباس، الله ما قلت له عندك كم نحر ضل شاب. الله يا مغرب تضيع العرف بالعباس، ما قلت له عندك كم نحر ضل شابح، ما قلت له على الكاروك هزيت ارماد، ما قلت له عندها قماط بالدم سابح. الله ما قلت له ترشيت السما تنقط ويل، والصوت اخذ مشواره راجع رايح. غامض اجيت وبيك لون احمر حار، والشم نحر على السيف بالدم رابح. هو المثل عباس شترس ما يطيح. لا الله هو المثل عباس، الله الله هو المثل عباس، هو المثل عباس شترس ما يطيح، والقاع تبقى وبيها حيل تواكح. لا قل لي قامت وانتكى عليها يجوز. الله ما صدق العباس كلش طايح. حلو. يا مغرب اهل الماي ريتك لا جاي، بلونك حويتش كم نحر ما لايح. ما غزرا وياك شيبات حسين، الله كان بدعاء وياك كلش مالح. مو شانه كان بدعاء وياك كلش مالح. الحنة جاسوها بسهم يشوي الصوت، وفوقاها شف جسام ابد ما طابع. مغرب وحش تشبيك ضيعت الناس، عن بيت اهل الله الصدق ما سامع. هم احنا ذولا البينا عرش الله انشال. اي والله وتدرب ابونا هواي بس متواضع. مو حلو امشي بلا اخو بين الناس، وكل ساعة جدم الحافي يخطب شارع. مو حلوة اطلع ماكو عون انا معون. اي والله الله الله. مو حلوة امشي بلا اخو بين الناس، وكل ساعة جدم الحافي يخطب شارع. مو حلوة اطلع ماكو عون انا معون. الله اي وانا صوتي من الخيم ما طالع. الله بينا الشمر ما خلى واحد يرتاح، وزغر علينا الكون ذاك الواسع، يفتر علينا يهوس بنحر حسين. انا اللي ذبحت القبلة باسم الجامع. بينا الشمر ما خلى واحد يرتاح، وزغر علينا الكون ذاك الواسع، يفتر علينا يهوس بنحر حسين. انا اللي ذبحت القبلة باسم الجامع، انا اللي دست صدره اليدق للينخاء، وقاطع وريده وخنصره وما شابع. يا مغرب اهل الماي ريتك لا جاي، بلونك حويتش كم نحر ما لايح. لو على الاقل جايب لي ريشه عباس، بيهفقس عيون العلينا تباوع. شمر فرحان صوتك يلتفت لبرهاتك ذاب كبدي، متى العباس راسه يلتفت له ويدق شوفه بعبات الهاشمي.